وراء كل حلوى لذيذة مكون سري لكل المناسبات. تتميز وصفات الحلوى من نسلي بسهولة تحضيرها، فتعطيك نتائج مضمونة ومذاقاً لذيذاً لتتشاركي ألذ اللحظات مع عائلتك. عالم الحلويات عالم رائع مليء بالابتكارات والوصفات الجديدة. اليوم صحباتي جايين لعندي لنعمل حلو نشاركه مع أزواجنا. عادة بعمل لهم فطيرة التفاح اللي أنا مشهورة فيها، بس للتغيير رح أجرب فطيرة البانوفيه اللي كتير طيبة باستعمال حليب نسلي المكثف المحلى اللي بيعطي طعم ولا أطيب. نبتدي بتحضير قاعدة الفطيرة. بتجهيز العجينة بنحط الطحين أول شي والسكر البودرة، بنزيد عليهم الزبدة الباردة ونبتدي بخلطهم. لازم بهالمرحلة تتحول لفتات حتى تتفرفت الزبدة بين الطحين والسكر، ولما بتتفرفت هيك هلأ بنزيد عليها صفار البيضة وآخر شي المي الباردة. هاي العجينة ما بدها خلط كتير، هي مجرد انه نلمها مع بعض. رح ورجيكم كيف رح نصفها ونحطها بالبراد. رح نزلها على سطح نظيف ولمها على بعض شوي شوي، بس اتأكد انه كلها عملت عندي كرة متكاملة مع بعض. وانا حضرت هون ورقة نايلون، رح لفها بالنايلون واتركها بالبراد لمدة نص ساعة. اكيد برودة العجين كتير من اسباب الاهمية نجاح العجينة. بعد 30 دقيقة صارت العجينة متماسكة ويابسة معي. رح استعمل ورق الزبدة ليساعدني برق العجين بطريقة سهلة بدون ما تلزق معي. إذا أول شي بخلي طبقة تحت، بحط العجين، برجع بغطيها بطبقة ثانية، أو فيكي ببساطة تستعملي طحين حتى ما تلزق معك. هلأ بالضغط عليها. بعد ما انفردت بهالطريقة بدنا ننتبه على سماكتها إنها ما تكون كتير سميكة ولا كتير رقيقة. بعدين أنا فيني أتحكم بالزوايد اللي من العجين. عندي صينية الفرن اللي طبعا فيني اتحكم بالقاعده تبعها شيلها. بضغط على الحواف اول شيء لاتاكد انه القاعده مزبوطه، واكيد بالاجزاء الناقصه هلا بنرجع بنشيل من اللي زايد عنا وبنعبي محل فراغات. هيك بتكون تغطت عندي كل قاعده الصينيه. بدي ارجع حتى بالبراد لمده 30 دقيقه وبنرجع بنخبزها. بعد ما تركت الصينيه بالبراد لمده 30 دقيقه هلا رح احطها بالفرن اللي حميته على درجه 200 لمده 20 دقيقه. وبهالوقت رح احضر الحشوه اللي رح احطها على العجين. لتحضير حشوه الباي ببتدي بعلبه من حليب نسلي مكثف المحلى، بيعطيني دايما اطيب وصفه كريمه كراميل. على درجه حراره متوسطه بخلط الحليب المكثف المحلى مع الزبده والسكر البني. بتاكد اني عم ضل حرك الكراميل او المكونات مع بعضها، مع التاكيد لحساسيه انه الكراميل بيحترق بسرعه اذا تعرض لحراره عاليه. هو والكراميل عم يتحضر وبنفس الوقت عم ينخلط، أنا رح أقسم الموزة اللي رح ضيفها للخليط. صارت عندي الخليط توفي شكله ولا أشهى. هلأ بهالمرحلة بزيد عليه الموز وبتصير حشوتنا للفطيرة جاهزة. ما بدي أخبركم قد ايه الريحة بتشهي. بعد ما طلعناها من الفرن بنشوف كيف أخذت هاللون الذهبي الحلو على الأطراف. بنتركها لتبرد لمدة 5 دقائق تقريبا، بعدين بنزيد عليها الحشوة ونتركها تهدى وبنشوف كيف طريقة تزيينها وبيطلع شكلها كتير بشهي. بعد ما صبينا الحشوة رح نتركها على جنب لحتى يتماسك ويعمل طبقة سميكة، وارجيكم كيف رح نزينها ورح يطلع شكلها ولا أشهى. بعد ما بردت وتماسك التوفي رح ورجيكم كيف حنقدمها بطريقة كتير حلوة وحيكون شكلها ولا أحلى من هيك. طلع الفطيرة، استعملت هون صحن مرتفع ببين شكلها كتير أحلى. هلأ بنتقل لتزيينها بشرايح الموز، وبصف شرايح الموز على وشها بأي طريقة بتحبوها وبتشوفوا إنه شكلها مناسب. صار شكلها بشهي، وهلأ رح نحط عليها آخر خطوة اللي هي الكريمة اللي حضرناها قبل بوقت. قعدتنا أكيد حتصير أحلى مع هالوصفة الطيبة. لوصفات شهية وسريعة وخفيفة شوفونا على موقع يوتيوب نسلي ديزرتس أرابيا. حملي تطبيق نسلي ديزرتس أرابيا للحصول على أروع الوصفات اللذيذة من نسلي.